قال لك سيدنا بلي ان هذا راه بابا، ما فهمتش. باغي les centimes، هادي كنقتل les sentiments. كل نهار وفيلي شوف حسني في الفينيل، وانا طالع دابي سنين مازال c'est pas fini، كيسانوني هيرس في انا راه ما يمكنش الدماغ ديالي يكابتي شي حاجة بحال هكا، ما يمكنش ليا انا نتقبل شي حاجة بحال هكا. اويلي، شوف انا ما تزرعوش لي دوك الافكار السلبية في راسي، الله يجازيكم بخير. هادشي ما يمكنش يكون لينا في بلادنا، ما يمكنش الاب يوصل لديك المرحلة ديال انه يسمح لراسو يدير شي خطوة بحال هكا. ويلي، اجي يا بنيتي، اجي اجي نقول لك تقول ليها. يو السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه صحيحه؟ انا عارف بلي غتكون صحيحه. علاش وكيفاش؟ حيت غادي الفيديو اللي غيخلق لكم الهيدرينالين. وشو ما تدويش عليا. شوف بلاتي بلاتي بلاتي، هذيك البطولة، ايوا هذيك البطولة الحمراء رجع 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 بيض، رجع بيض. دابا علاش انا جاي لاش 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 كوم هنا؟ الإسرائيلي بعدهم عم يتقدم بالجنوب على الميليشيات التابعة ل نشكر جميع المتابعين اللي عم بيتابعونا واللي نحن بنكون عم نحمسهم بهالوقت كرمال ينسوا اصلا شو في عنا اخبار. دابا قولوا لي علاش هذا الحماق هذا؟ هادشي ولينا تنشوفوا في الاخبار. دابا تيبان ليا بلي انا هذا هو النووي باش غضرب لبنان اسرائيل. هادو هما الصواريخ النووية وداك الشيء كامل. ولينا الحماق. امي ما تقولوش لي المغرب، لا لا ماشي بلادنا هادي، هادو الشيعة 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 الشيعة. كيفاش ال plan؟ هو ديك خيتنا اللي كتمشي كتصيفط لل ex ديالو كتقول ليه كي داير مع الحياة وهادي، كيقول لها نهار غبر عليه وجهك وانا بخير، وانا واعد كيقول لها والله الا بصح، والله استغفر الله العظيم. انا الصديق ديالي قرا معايا، اقسم يمينا انا خويا راه ديك اللي داو دارو في 2022 تقدم الدريه بالضبط ورا الماتش ديال الصبليون والمغرب باش ماركا حكيم، مشيت معاه، هو عنده كروسه ديال البنان في لالا زهره، باه البنان هو عنده كروسه ديال البنان. باه قال ليه فاش خدام؟ هو يقول لي عندي كروسه ديال البنان. باه هو يقول لبنته ومرته، قال لها نوض نصلي العصر اسمع كروسه ديال البنان، وما تجوزش بها الدري. وقول لي دابا الدري، وقول لي دابا الدري سبحان الله بجهة الله فين وصل، ولا داير كروسه، ولا داير كروسه فيها التفاح والبنان. اقول مشيت خديت مع 2 كيلو زادوا التفاح وكل عطاه البنت ما غتعيش معززه مك. شنو اللي قتلني انا؟ قتلني الشينوي مسكين اللي غادي معاه بليش وقال لي شو سبحان الله العظيم. الله يسمح لينا ودي من التنمر يا ربي يامين. شي داك الفيلو، داك الفيلو اللي كتنسى في السطح، كتنسى في حبل تما، واحد النهار تتفكر وتترجع كتلقى داك الفيلو، كتلقاه كان بحال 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 داك الفيلو. فين الحفاظ؟ يا ودي شلا حكايات. اول حاجة بعد الاغنية لا علاقة لها بالرقص، بالحركة اللي كدير ناري، ونشد دوك اللي تيقولوا ليها في التعاليق بلي راه عندك الموهبة وتبارك الله عليك. ما نخلي فيكم غير اللي نسيت. اويلي، وهي بحالها بحال ديك الدوزه اللي كتكون في الجلبانه. حماق حماق. قال لك سيدنا بلي ان هذا راه بابا، ما فهمتش. باغي les centimes، هادي كنقتل les sentiments. كل نهار وفيلي شوف حسني في الفينيل، وانا طالع دابي سنين مازال c'est pas fini، كيسانوني هيرس في انا راه ما يمكنش الدماغ ديالي يكابتي شي حاجة بحال هكا، ما يمكنش ليا انا نتقبل شي حاجة بحال هكا. اويلي، شوف انا ما تزرعوش لي دوك الافكار السلبية في راسي، الله يجازيكم بخير. هادشي ما يمكنش يكون لينا في بلادنا، ما يمكنش الاب يوصل لديك المرحلة ديال انه يسمح لراسو يدير شي خطوة بحال هكا. ويلي، اجي يا بنيتي، اجي اجي نقول لك تقول ليها. ياك ما يقطع بها الواد. روحي ولا غادي ندير الهول انا مهبول، انا غادي في مبروك جانا داير واش هاد الحماق؟ والله الخوت. الا كان كيسحاب ليا بحالي بحالكم بلي هو اللي غيهزها ساعة قلبات الايه، واش عوض يهزها هي هزاتو، حتى واحد فيهم يهز الاخر كاع. اصلا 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 بنات الناس، بنات الناس. قسما عظما انا كنقولها لك، ودابا يحضر البوليس ويحضر المخزن، والله ما تردي ليا فلوسي، يا انا وياك غادي نخرجوا ماشي غير في الجرنال، غادي نخرجوا في الجزيرة. عرفتي شكون هادي؟ هادي انت ملي كتسير ديك صاحبتك ديال السريعة وتوقع لكم شي plan وما كترجعش ليك، كتسني ديك الدرهم ترجع ليك، هادي هي الحيحه اللي كتنوضي في قلب الدار وفي الزنقة وفي ال secteur معاها. البنات. Hi guys، outfit of the day كالعادة بصوتي. قال لك كنفكر في إنها ابداع المخدرات. جديد، يلا نجربوه. اختاريت لبس هاد skirt اللي كتجي cute في البيسه، في le haut اختاريت لبس معاه هاد الجين. بلاتي بلاتي ما تخلعوش، هنا جا الابداع ديالي. قولوا لي في ال commentaire كيفاش جاكم هاد le haut jean. تخلعوش. زدت معاه les mini talons، درت les accessoires، وزدت هاد le sac في noir باش يجي matché مع البيسه. كنتمنى ال outfit تعجبكم. السلام عليكم. كيفاش بلاتي بلاتي ما تصدموش؟ ولا تصدمنا اختي، تصدمنا، انا تصدمت، انا تزعزعت. وعلى هذا الحساب وياه اختي تقشر حتى هما في ودنيك، ديري تقشر هنا وتقشر هنا. بين الحماق. شوف هذا طاير ماله هذا، وقف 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 وقف، انت اطلع اطلع روح. ليش طاير؟ ليش طاير يا حبيبي؟ شو الدعوة؟ 200 ماشي في السنة بشر في الشارع؟ يا اخوان مش على بشر ما بشر، مشان الله نسيت تليفوني في الدار عند مرتي وما فيش عليه password. افتح افتح، انا بفتح لك الطريق، اطلع من الطريق، اطلع يا زلمة، اطلع اطلع. الله الا جاو معاه بالله، قال افتحوا لك اطلع يا زلمة، اطلع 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 يا زلمة، خذ معك خلنا. الله الا بغاني. افتح طريق، ناسي تليفونه ومش عليه password عند مرتي، افتح طريق، اطلع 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 اطلع. شحال جريه حنا الرجال والله العظيم الا ديما متحدين مع بعضياتنا وفاهمين مع بعضياتنا وشحال وقفوا مع بعضياتنا. راه بصح بصح راه بلاتي يوقع شي حاجة بحال هكا، راه شي تيكالي مع شي، راه ما كاينش الفرشة مع بعضياتنا، ديك الفرشة ولا البوليس اصاحبي السيد لصا ال mot de passe واجروا معاه، فتحوا ليه الطريق، كادوا ليه ال chantier، دوزوا ليه الكودرون باش يمشي بيا. جا ال plan اصاحبي يا ربي الحمار. دابا نتوما الدريات ديروا هكا، ها راه قولوا لي واش ديروا هكا، قولوا لي في التعليق. امي ما تقلقش خي ما تقلقش، قلت لك اصبر نفهمك، تبع مليح. لازم تفهم شكون انايا، معليش نفهمك ماشي مشكل. انا من الجيل الخامس تاع القطة، حاب يقولوا كان نعاود عليك نمزقك ونقدر ما ناكلك، راني داير وجه للسيد اللي راه يوكل فينا، فهمت واش حبيت نقول لك؟ انا ماذا بيك ما تلعبش يدك، كيف هضرت معاك دير لي وجه. اجي واجي تشوفوا معايا الجيل الاول اللي ديرها بوجهك خلال تيوكلنا. على صبر عنده ولا عندها؟ واش فهمتوا شي حاجة؟ دابا ال plan كيفاش داير؟ دابا خص الدماغ ديالي كابسي يفرق هاد الجوج، يحط moustache بلا moustache، واش بنت ولا ماشي بنت، واش راجل ولا ماشي راجل. دابا الدماغ دابا ما يمكنش، خصنا نقلبو ولا ما فهمتش. دابا شوف اللي عنده، شوف اللي عنده ديك العين بحال ديال النمر يورق لينا ال plan واش بنت ولا دري. راه هاد الشيء راه ولا تيخلع، والله العظيم الا ولا تيخلع بالله. قال لك فاش كيقول لك تيبغيك؟ أجمل إحساس في الكون إنك تعشق بجنون تحايل ناري على تيقع غير الخوت. خلتني أعيش أيام أيام وشوق وغرام ده وبني. ناري واحد البنية عندي هنا راه تسمع صوتها تخلع. يا قلبي كله أنا كله أنا كله أنا. ناري تبارك الله وما شاء الله، عندها واحد الصوت بيتيح لينا النجوم من السما، بيتيح لينا النيزك من السما. غادي نمشي غنقلب انا على داك النيزك باش ندير لاباس فوق من ظهرها، فوق من ظهرها زعما بها هي، بسببها هي، فهمتي؟ دابا واحد الصوت ما شاء الله تبارك الله، عندي واحد الدريه صغيرة تجري هنا راه تسمع صوتها راه تجي تقول. ولكن شوف، انا كيعجبني بحال هاد الناس اللي كتكون عندهم ديك الثقة في النفس، غتنفعهم باقي من هنا لقدام، والله تنفعهم بالله. شو تبارك الله ما شاء الله. My wife and I have been happily married for 2 years. You've been married for 13. Yeah, but only two of them were happy. هذا هو اللي كنسميوه حنا الضحك الباسل، ملي كتبان لك المراة مسكينه ما عليها ما بيها، داخله سوق راسها خدامه في الكوزينة ديالها، وهذاك كتجي انت كتبغي زعما تعطي هذيك الثقة باللي راه بصح شنو كاين وشنو كاين، في الاخر كتقلب عليها كلشي. ابي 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 شريتها من بعد هذا الفيديو بتقول القتلة ديال العصا، باين باين ال plan كاينه ماشي قتله ديال العصا، وهي مع باق في الكاميرا رسات لي راسو. قال لك دابا على هذا الحساب راه ممكن يخونك معاك، راه ممكن moustache moustache بالحياة ديالو كلشي راه بيخوف مع هادي. على المزيكا دابا ال plan كيفاش وعلاش وهادشي ما عرفتش انا منين كيولدوا لينا هاد الاجيال هادي، هاد الاجيال الصاعدة، كيفاش دابا وحده بحال هادي كتسمح لراسها باش انها تخرج للسوشيال ميديا ودير فيديو بحال هذا، وهي عارفه بلي انها راه كاين الاب وكاين الاخ وكاين الاخت وكاين الام، واش هادو كاملين قالوا ناس هما خرجت هاد الفيديو بحال هذا؟ انا بصراحة ما بقيت فاهم والو. انا تعقل على راسي، تبغي ديري هذيك الخطوة ديال تخرج من كرجل، تبغي تخرج للزنقه كتسمع لواحد الصنداله جايك من هابطة مع الدروج، الصنداله هابطة. المهم الاخوان هنا تنساليو، وكيف العادة كنشكركم كاملين وراكم في القلب، وكنتمنى هذا المحتوى ينال الاعجاب ديالكم ويتخلق فيكم واحد شوية ديال الضحك ونكون انا هو السبب. Bye.